طالما كنا نسمع من علماء الشيعة طلب الرزق والشفاء من الأئمة، وحينما كنا نقول لهم كيف لكم أن تطلبوا من غير الله تبارك وتعالى، فيقولون بإذن الله، فالإمام يرزق بإذن الله والإمام يشفي بإذن الله، حتى خرج علينا السلقلقي المشرك ياسر الخبيث فاضحا أمر هذه العقيدة الباطنية، زاعما أنه يجوز طلب الشيء مباشرة من رزق أو شفاء أو أي شيء يطلبه مباشرة من الإمام، ليصبحوا إخوانا للمشركين الذين كانوا يطلبون من اللات وعزى وهبل. حيث أنه ثبت لدينا أن الله تبارك وتعالى أعطى أهل البيت الطاهرين عليهم الصلاة والسلام قدرة في التصرف في الكون، وهو ما يصطلح عليه بالولاية التكوينية، فإنه يجوز لي أن أطلب مباشرة من النبي أو الوصي عليهما السلام أن يفعل الشيء أو يقضي الشيء المعين لي. والعجيب أننا حينما نسألهم الأئمة كانوا يطلبون حاجاتهم من يقولون من الله، إذن لماذا لم تقتضوا بالأئمة؟ وأيضا الأنبياء، يعقوب عليه السلام قال إنما أشكو بثي وحزني إلى من؟ إلى إبراهيم أو إلى الحسين؟ إلى الله. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر، ولم ينادي الحسن أو الحسين، رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. وإبراهيم عليه السلام قال وإذا مرضت فهو يشفين. فنصدق من يا شيعة؟ نصدق القرآن الكريم أم نصدق هذه العمائم المزيفة؟